أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع ونسألك اللهم لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اضرب في قلوبنا رجاك واقطع رجاءنا عمن سواك. اللهم امنحنا شرف رضاك. اللهم حبب إلينا تقواك. اللهم يمن كتابنا. اللهم يسر حسابنا. اللهم يسر حسابنا.